بارك الله فيك ونشكر سي حكيم والهيئة على الاستضافة الكريمة هذه لتسلم درع البطولة وال super coupe، وهذا معناها شرف كبير لي انا en tant que معناها مدرب عربي تونسي جزائري. والحمد لله اللي انا نعتقد اللي البطولة كنا معناها نستحقوها البطولة. عملنا معناها مجهودات جبارة، الإطار الفني، الإطار معناها الطبي، الإطار نتاع tout ce qui est logistique، الإطار معناها الإعلامي، الرئيس السيد معناها رشيد حشيشي، معناها الناس الكل ساهمت بطبيعة الحال. والمجهود هذا الكل مع الأطراف هذه الكل كان معناها بدعم كبير من جمهورنا، كان حاضر وقت الشدة لقيناه. والجمهور معناها قد ما يقولوا لي جمهورنا صعيب وانا معناها ويحط علينا برشا ضغوطات، انا نعتقد اللي جمهورنا يحب جمعيته برشا، وانا je positif معناها ال comportement تاع جمهورنا، ويلزم يحضر برشا ويلزم يشجعنا بصفة كبيره، ونعتقد اللي كان معناها مساهم كبير في هالنجاحات هذه. ونعتقد انا معناها السيد الرئيس سي حكيم انجزنا معناها ما طلب منا ومني، كونه نتحصلوا على le maximum تاع البطولات في الموسم هذا. تحصلنا على بطوله الدوري وتحصلنا على ال super coupe. l'objectif نتاعنا كان minimum معناها الدور ربع النهائي كاس افريقيا، وصلنا للربع النهائي، وكان طموحنا ابعد من هكاك. وكنا معناها نعتقد انا مقابله اورلاندو بيراتس معناها que ce soit في l'aller وفي ال retour معناها قدمنا مقابلات ممتازة وكنا نجموا نتعداو لل demi-finale. لكن معناها واحد لازم يعرف اللي فما يمن بالاقدار وبالنتائج، ولكن الحمد لله on a atteint l'objectif هذا. وانا نعتقد اللي قمنا بالواجب نتاعنا المسؤولين واللاعبين. نحب نشكر اللاعبين نتاعنا اللي قدموا مجهودات كبيرة وجباره، من تركيز، من معناها من مجهودات، من تعب، من عرق. ونحب نقول جمهورنا راهو اللاعبين نتاعنا des joueurs honnêtes، ils ont معناها travaillé وخدموا وتعبوا sur plan physique، sur plan tactique، surtout sur plan mental واحد pour arriver معناها باش نهزوا البطولة هذه للبطولة الثانيه. وتعرفوا ديما يقولوا في ال jargon معناها نتاع الكره اللي راهو والا في معناها بصفة عامة راهو الوصول للنتيجة باهي، اما باش تقعد معناها الدوام في النتيجة الايجابية هو صعيب. ونعتقد اللي الاولاد العام اللي فات كان عام صعيب عليهم، ولكن بمجهوداتهم وبتعبهم وشقاهم وتركيزهم وب les qualités نتاعهم قدموا معناها موسم كبير للبطولة ومعناها المجهود نتاعهم. والحمد لله ربي مجهوداتهم الكل معناها توفقت برفع معناها درع البطوله. وهذا يخليني متفائل المستقبل المولديه. واهداف انا نعرف اللي اهداف معناها المولديه هو نمشيو ابعد في كل موسم للبطولات والكؤوس، وخاصة ما غير ما نحطوا ضغوطات بربي اكثر من اللازم. l'objectif نتاعنا هو معناها نمشيو بعيد في كاس افريقيا ان شاء الله. نعتقد اللي ب les moyens اللي عندنا معناها والرجال اللي موجودة في المولديه نعتقد اللي نجموا نمشيو لبعيد. وان شاء الله ربي يوفق المسؤولين ويوفق سي حكيم والمسؤولين والساهرين على المولديه بصفة عامة اللي النتائج تكون معناها ايجابية وفي طموحات معناها جمهورنا. وفي الاخر معناها وليس اخرا حبيت نترحم على موتانا في المقابلة الاخرى، وان شاء الله ربي يتقبلهم معناها في جنته وربي يرحمه، وان شاء الله ربي يواسي عائلاتهم وراهم في قلوبنا، وان شاء الله ربي يتقبلهم في جنته. السلام عليكم.